ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، رئيس الحفل المؤكر وزملاء الأعزة والمستمعين الكرام، إني أريد اليوم أن أتحدث أمامكم كلمات متواضعة حول الكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا أيها المسلمون، إن الله تبارك وتعالى خلق هذا الكون وما فيه، خلق السماوات والأرض، خلق الشمس والقمر، خلق الليل والنهار، خلق الجبال والبحار، خلق النجوم والكواكب، خلق الدواب والحيوانات، خلق النبات والأشجار، خلق الموت والحياة، خلق كل شيء فسخره للإنسان، وجعل الإنسان ليعبده ويؤمن به ويقر لوحدانيته ويفرد بألوهيته، كما يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فلا يجوز لأي إنسان أن يعصي ربه ويخالف أمره ويكفر به ويشرك به شيئا، لأن إلهنا واحد وهو أحد صمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أيها المؤمنون، إنه حي لا يموت، إنه قادر وهو على كل شيء قدير، إنه هو الرزاق ذو القوة المتين، إنه رب العرش العظيم، وسع كرسيه السماوات والأرض، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، إنه يعلم كل شيء، يعلم ظاهرة الأعين وما تخفي الصدور، إنه عليم بذات الصدور، إنه غفور رحيم، إنه لا يظلم أحدا، إنه ستار الذنوب وعلام الغيوب. يا أيها الناس، هذه الكلمة تطلب منا أن نوحد، تطلب منا أن نعترف به، إنها تطالب أن نعبده فقط، تطالب أن نستعين به، إنها تقتضي أن نسجد ونركع له. فالجزء الأول لهذه الكلمة ينكر آلهة باطلة، ينكر أصناما وأوثانا، ينكر أربابا متفرقة متشتئة، ينكر الإشراك بالله. والجزء الثاني يشير إلى أن الطريقة الحقيقية للحياة وهي طريقة محمد صلى الله عليه وسلم، وأن الدين الصحيح دين محمد صلى الله عليه وسلم، وأن النبي الآخر هو محمد صلى الله عليه وسلم، لا نبي أحد بعده. فمن شهد بهذه الكلمة فهو أفلح ونجا، ومن أقر بهذه الكلمة فإنه آمن بالله واعترف بربه، ومن نطق بها صدقا وإيمانا فقد فاز وسعد، ومن أعرض عنها فقد خاب وخسر. يا أيها المسلمون، إن هذه الكلمة تنجي الإنسان من نار جهنم، وإنها تدخله الجنة أبدا. إنها كلمة مباركة، إنها مفتاح الجنة ومغلاق النار، لا تقوم الساعة حتى يكون في هذه الدنيا أحد من يؤمن بها.
فاتقوا الله ما استطعتم إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم ذنوبكم والله ذو الفضل العظيم. يا أيها المؤمنون فيجب علينا أن نحترز عن الشرك والكفر لأن الشرك لظلم عظيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي: من لقيني بقراب الأرض خطيئة لا يشرك بي شيئا لقيته بمثلها مغفرة. وإن الله تعالى وعد لعباده المؤمنين فقال: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. وقال: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. فيا عشاق الإسلام تعانقوا هذه الكلمة وتمسكوا بها تمسكا قويا، خذوا عليها بالنواجذ وخذوا ما آتاكم الرسول وما نهاكم عنه فانتهوا. يا أيها المؤمنون ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.